السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى دائما تكونوا بخير على خير. اليوم تقديت، قلت علاش ما نشاركش معكم التقضيه ديال الشهر. كل شهر كنبغي نشاركها معكم وما كنت ما كنصورهاش. اليوم قلت علاش ما نشاركهاش معكم، داكشي اللي خديتو غنشاركو معكم. هنايا خديت العطريه، خديت القرفه، هي غسلتها، مبقاتش عندي العطريه، غسلتها وغادي نديها ونشفتها وغنديها نطحنها. خديت الابزار باقي عندي شوية، خديت الخرقوم وطحنته حتى هو، خديت سكينجبير حتى هو طحنته. هذه البصله، بصله بودر، خديت الخميره، خديت هنايا الكريمة، خديت جوج، وحده ديال نص يطرو، وحده ديال 200 غرام. خديت الشعرية الصينية، خديت غير وحده باقا عندي. خديت هنايا الطون، 4 ديال الباطا ديال الطون. خديت مايزينا، خديت هنايا الباني، وخديت جوج باكيات ديال الخماره ديال الحلوى. هنايا خديت نص كيلو ديال الزبدة ديال العبار، وخديت هاد الطاسه ديال La Prairie حتى هي الحلويات، ولا ندير بها كيكة ولا ندير بها شي حاجة. خديت هاد الطاسه ديال الشكلاط حتى هي على حساب الوليدات ولا حساب حتى هي على حساب بغينا نديرو بها شي حاجة. خديت هاد الذرة المعلبه حساب les salades. خديت هاد الزيت على حساب الطياب كنطيب به. وخديت هاد الزيت الماكلة، هو حليته راه فطرنا منه. خديت كسكسو 2 كيلو ديال الكسكسو رقيق، هاد الماركة زوينة. خديت طاسه ديال الجبن حتى هي حساب كنطيب منها وكناكلو منها، بحال الباكيه ديال مايزينا. خديت الفرماج ها هو راه حليته ديال 88، كيبقى الثمن احسن من تاخدي ال détail كل مرة تاخدي وحده. خديت هنايا Sanicroix، خديت هذه ديال la poubelle ميكا، خديت lingettes، خديت صابون، جوج صابونات ديال الطوس وصابونه ديال الكف الغسيل. وخديت البلبوله على حساب الحسوه، خديت العدس، خديت الشوفان، وخديت القمح حتى هو على حساب الحسوه، وخديت les pâtes، وخديت اتاي. خديت هاد جوج، وحده كبيرة وحده صغيرة. وخديت سنيده، ها هي سي حليتها، باكية سنيده. وخديت الزيت، 5 يطرو ديال الزيت. خديت السكر، 3 الباكيه ديال السكر. وخديت الصابون ديال الماكينة، وباقي ليا الروز باقي ما خديتوش. خديت القمح بالنخاله ديالو، شوية الشعير وشوية ديال الفرينة. وخديت هذا البوديزه ديال الصابون ديال التيد ديال الماكينة، يلا غادا نجربها، باقا ما عرفتهاش واش غتكون زوينة ولا لا. المهم هذه هي التقضيه اللي خديت. غنشوف داكشي اللي باقي خاصني، هادشي راه يكمل ليا الشهر ان شاء الله الا بقينا حيين. راه خاصني غير السميده رقيقه والروز. بحال ما هكا كتهناي من كلشي، تبقاي غادا كل مرة للحانوت، كل مرة تشري حاجه. كتهناي بحال ما كلشي عندك في الدار، الحاجة اللي تشهيتيها كتنوضي تصايبيها بلا ما تبقاي تقلبي شكون اللي غيتسخر لك.